صباح الخير، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ ça va؟ كتعاودوا؟ اموركم هي هادي؟ كي غاديين البنات مع رمضان؟ اليوم راه تبارك الله راه 12 يوم في رمضان، عرفتوا الوقت غادي كيجري. اليوم 12 يوم بنات في رمضان. اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ صحيحتكم مزيانه؟ انا شوفوا البنات غبرت عليكم، عرفتوا شحال ما صورتش، تقريبا شي 5 شي 4 ايام ما صورتش لكم. نهار اللي مشات عندي ماما ما صورت ما حتى شي حاجه، شي 3 ايام ما صورتش، ولا ما عرفت يومين، المهم بحال هكا. حيت اختي صافي نفس الحاجة كنبقاو نعاودوها، انا جاني الملل وحتى نتوما غادي يجيكم الملل، واخا نتوما عارفين رمضان ما كيكون فيه لا خروج لا والو، يعني اكثرية الناس كنعيشوا نفس الحاجه، يعني غير في الدار كنطيبوا الفطور، اللي بغى يخرج راه كيخرج ورا الفطور، ولكن زعما باش تخرجي تساراي وتدوري وداك الشيء راه ما يمكنش، يلا كطيبي يلا كتقضي اغراضك، هادشي اللي كاين. فاليوم قلت اختي نصور معكم اليوم شنو غادي نصوب، واخا كنت غادي نصور معكم les tartes وداكشي، ولكن دابا ما جاتنيش السخره، ما لقاوش ليا les tartes، ما كاينينش دوك les tartes الحلوين، ما لقاوهمش، كنت باغا نصوبهم ب la crème pâtissière وداكشي، وما عرفتني فيه الحكة الله يستر، la crème pâtissière وداكشي ما لقاوهمش ليا. فاختي ندخل الكوزينة وشوفوا والله ما عندي فكرة اشنو غادا نطيب ولا اشنو غادا ندير. بنات ولات كدوخ ليا راسي ولا كيدوخ ليا، مابقيتش كنعرف اشنو غندير. déjà هاد الايام ما صورتش معكم حيت اصلا ما كنتش كنطيب، كنت كندير شي حويجات خفافين وصافي، هادشي اللي كاين. المهم البنات خليكم معايا اختي في هذا la vidéo، مرحبا بكم. اول حاجة البنات ما كنلقاش les likes ديالكم، les likes ما كاينينش. هذا حتى هو حاجة انني ما بقيتش كنصور حيت كيكون في رمضان كيكون سميتو هكا ما كاينش الرد ديالكم، يعني ما كتجاوبوش معايا في les vidéos. المهم كنتمنى ما تنساوش ليا واحد like، واحد commentaire زوين الا جات على خاطرك اختي، لا حبيتي لا بغيتي، ما بغيتيش ماشي مشكل. المهم ندخلوا الكوزينة نقادو. المهم حاجة وحده اللي عارفه اش غادي ندير اليوم هو انني غنصوب البطبوط الملالي اللي كيطيب في الزيت، هو اللي غادي نقاد دابا. وجبت واحد جوج بيتزات على قبل الامير، ضروري خصني ندير ليه هكا شي حاجة كيبغيها، وشحال ما درتش ليه بيتزا غنصوبها ليه بالكفته، وحنا ناكلو منها. les tartes كنت باغا نديرهم ما كاينينش les tartes. شنو اخر؟ نجبد بروات ديال الفرماج حتى هما نديرهم. وبالنسبة للطياب اللحيمه غنطيبها في الليل. وري ما نعطر. بغيتي تفيقي الصباح وتجمعي الدار خاصك تفيقي بكري، ولا بغيتي تفيقي وتجمعي الدار مزيان خاصك تفيقي بكري. انا اختي ما نكذبش عليكم كندي امير وكنرجع الناس ضروري، يعني راه 3 امير يلاه غادي يجي عاد غادي ندخل الكوزينة. ايوا يلا اختي على وعدنا وسعدنا. قطعت لي الطابليه، قطعت لي الطابليه، وضروري اختي شي حاجة مهمة الطابليه، حيت كتحافظ لك على حوايجك، على البيجامات. شو خصني نخيطها، طارت لها هاد اللي كتشد هنايا طارت. دابا اش غادي نديرو؟ غندير الخياطة، ما عرفت فين هي نخيطها اصلا. خصني نمشي نشري. كنت البارح كنت في القيصريه ودزت من حداهم وتنقول اش خاصني، حيت صافي هذه تكرفسات، هذه خصها تلاح، وباش ما زويناش هذه كتاخدي البلاستيك باش ما تفزدكش لك الحوايج، اما هذه كتلقاي حوايجك فازقين، الا كان هنايا الماء كتلقاي الحوايج. شفتوا؟ خصني نخيطها دابا باش ندير بها. الكوزينة عندي مرونة، حيت انا كنفيق الصباح كنوجد الامير lunch box ديالو، ومني كيمشي كنفيق الصباح كنوجد الامير lunch box ديالو، كنلوح كلشي، ما كنجمعش، ما كنغسل لا مواعن لا والو، كنلوح نمشي ندي امير كنرجع الناس. هوا على بركة الله اختي جينا هنايا باش نبداو البطبوط. عرفتوا هذيك ديال العجانه صراحة فاقساني، ما بغيتهاش تبقى بحال هكاك، بغيت ندير لها شي حل، ولكن قال لي السيدة تخليها تتقشر، ما عندك ما ديري لها. ايوا اختي المهم هنايا اول حاجة بديت بها درت واحد جبانيه ديال ال force، جبانيه فينو، شوية الملحة، شوية ديال العسل، الخميره، وعجنت اختي ال bouchées صافي. خليت العجينة شوية مرخوفه، خليتها هنايا اختي كتخمر. من بعد نخليها كتخمر ديك الساعة نمشي نقضي اغراضي الاخرين. انا هنا البنات صراحة كندير غلط، شي الا بغيتي ما تدركيش راسك يعني وتلقاي الوقت تدخلي الكوزينة بكري. انا ما كندخل الكوزينة حتى ل3، donc كنبقى نجري نجري كنحس براسي دغيا عييت. صافي هنا درت نخربق هاد la soupe هادي، هاد la soupe اختي طاحت علي ابداع من راسي، خربقتها وصافي وجات زوينة. درت هنايا بصيله، درت شوية الثومه، شوية الملحه، شوية ديال البزار، شوية شامبينيون حتى هو. بقيت كنحرك داكشي مزيان مزيان حتى دار. زدت عليهم بطاطا مقطعه رقيقه. انا في الاول كنت غنشد هاد la soupe هادي غادي نطحنها شوية ونقول لا، خلي داكشي طريفات غادي يجي زوين. اما لا طحنتيها خصك تهزي الشامبينيون، تهزيه تحطيه في شي بلاصة حتى تشحريه، تهزيه عاد ديري البطاطا وطحنيها، عاد كتزيدي عليهم هذاك الشامبينيون من الفوق. donc انا هنا درت شامبينيون داكشي قديت هذا، درت البطاطا، بقيت كنحرك داكشي مزيان. هنا درت مع كان شوية ديال الربيع ومعدنوس، شوية ديال ال soya sauce، شوية ديال البزار، صافي اختي. وهاد صلصه المحر، ماشي محر، هادي هي واقيلا ديك ديال اللي فيها les huîtres. المهم هاد الصلصه هادي الا عندك الكروفيت، عندك اي حاجة ديرها في هاد la soupe اللي موجود عندك، كل واحد كيقلب داكشي اللي عنده. انا اللي قليت بشامبينيون داكشي هو اللي كان عندي وصافي. صدر ديال الدجاج هي كتجي غزاله، صدر ديال الدجاج كتجيب البروكولي، كتجيب الخضره. المهم هادشي كيبقى اختياري، كل وشنو متوفر عنده. ايوا صافي، هنايا زدت لها الماء يغلى يطيب. بعد ما طاب الماء كتزيدي ال vermicelle. انا ما فيا اللي بقى يجبد ال vermicelle ويسلقها، خوي عليها الماء، تسناها، قطعها. درت غير الشعرية العادية الرقيقه، الشعرية العادية السفه. صافي، هنا درت باش قاد بيتزا. هنا شحرت شوية ديال الكفتة في المقله هي الاولى، عاد حيدت الكفتة شويه، درت هاد la sauce هادي. انا بيتزا كنديرها بحال هكا، كناخذ غير هاد القشطه، هاد la sauce tomate السائله، وكندير لها شويه، كنسمها بشوية الملحه، شوية البزار، شوية الربيع والمعدنوس، صافي. وكنخليها تبقى واحد شوية بالتحمير، دير عليها حتى التحميره حتى هي، كنخليها حتى كتختار واحد شوية وكنحيدها. صافي، كنعمر بها البيتزا. صافي، هادشي البنات اللي كندير. ايوا صافي، هنا نعمر هاد البيتزا هادي وندوز نقاد البطبوط. هنا صافي راه كانت واقيلا شي 5، ملي كتوصل ل5 صافي انا كنبدا نزرب، حيت صافي دغيا صراحة كيدوز الوقت، نهار قصير. الا ما فقتيش بكري ما غتقضي حتى شي حاجه، وغادي الناس غيكونوا بداو يفطروا، نتيا باقا واقفة في الكوزينه. تبارك الله الضغوط كيفاش جات، كنطو بزاف. شفتو، شوفي كيجي اختي مفشفش بحال الشفنج. ونعمر اتاي وكنصوب la soupe. اختي شوفي البيضات، هاد بوشيه كيجي احسن من هذاك البطبوط العادي اللي تنديرو ديالنا، حيت هذا تيجي خفيف، كيجي ثقيل، الاخر كيجي ناشف. انا كيعجبني هذا. نديرو فوق منو الزويته ونخليوه حتى يطيب. تبانش لكم ياك 6 وقسمين، ملي كتقرب 6 وقسمين كيبدا العد العكسي. صافي اختي، بالنسبة لهاد la soupe البنات درت فيها الشعرية، تقدروا ديروا الشعرية الصينية، انا درت غير شعرية السفه. ايوا صافي، باقي لي هاد البيتزات هادو ندخلهم الفران. دابا la soupe غادي ندير لها هاد القشطه السائلة وصافي. ما عرفتش كيردو بزاف، عرفتوا الصهد. شوفوا يلا تفرقع عليا الصهد هادي، كتبقايش تقادة تحركي هنايا. قلت لكم البنات الخمار ها هو كيطيب. دابا la soupe غندير ليها هاد القشده السائلة هادي وصافي. اصلا هاد الايام هادي كنت عيانه، انا كنت مريضه باش كيت عليكم، كنضرني الحلق ما بقيت كنقد نسرق. وهادي ما عرفتش اختي مناش خرجت ليا. دابا تفرقعت ليا جوج ديال الصهد. صافي il faut بديت نفخ هاد البطبوط نقلبو. شو كيبدا يدير هاد الفقاعات صافي كنقاد. الشعرية العادية ديك الرقيقة تقدروا نتوما ديروا ليها ال vermicelle ولا كان عندكم الحوت، المهم داكشي كيبقى اختيار. انا دابا غنزيد عليها غير هذه باش نخليها تختار شوية. صافي déjà راه قرب يأذن. شحال الساعة دابا؟ راه 6:30. نزيد على هاد القشده السائلة هذه شوية. المهم اختي نديرو زيت العود، شوية ديال العسل، واش نتوما اختي صافي كتفطروا كتنوضوا تغسلوا الماعن؟ عرفتي انا دابا شحال الساعة دابا تفرجت في عش الطمع وتفرجت في هذاك شكون كان يقول، باقا كنتفرج فيه دابا ما نكذبش عليكم. صافي une fois كنعس يعني كنفطر صافي كنعس حدا الطابله، كنقدرش نبقى نوض. وشوفوا دابا راه ما درتش شي حاجة، راه غير بطبوط والتخربيقات وداكشي ماشي شي حاجة زعما، ولكن ما كذبش عليكم. صافي حنا اجي امير اش كدير؟ عرفتي اش كيدير في الثلاجة؟ عرفتي شي نهار غير ديك الثلاجة امير غطيح عليه، كيبقى يجر الباب واحد الجرة. قلت لكم صافي اختي دابا باقي داكشي محطوط طابله. انا دابا كنتسنى هذا المسلسل يسالي وغادي نوض، خصني نضرب واحد الجميعه لهذا البيت هذا نشطبو داكشي. عندي عندنا شوية ديال المسمن ديال الخليع. شوفوا مسمن الخليع انا كنديرو في الفريكو كينفعني داكشي، علاش غنصاوبو دابا محدي فهمتوني، بقى شوية انسان فاطر. وقلت لهم انا اللي قتلته. المهم رديتهم، بقى غير هادشي هنايا هو اللي بقى، اما داكشي الاخر صافي الكبير يعني رديته مقادير وداكشي صافي. هنايا رميت هذاك باقي هادي، ما عرفتش صراحة واش غادي بغاو يشربوها دابا، واش غادي يشربوها دابا ولا نحيدها. هنا باقا la soupe ديالي انا يا اختي غنشربها في الليل نتسحر بها. هنا البنات دايرة الحيمه بشوية ديال les frites اللي غادي نديرها لهم في الليل. نتوما شفتوني في الفطور يعني ما كثرتش بزاف، داكشي علاش غادي ندير لهم باش يتعشاو. باقا ديال البوطه مسحت غير هاد الجهة، شوف مسحت غير هاد الجهة وهاد الجهة ما كانت شائنه باقا ما مسحتهاش. وهنا المسيمنات ديالي تبارك الله راه درتهم يطلقوا، نخليهم يطلقوا عا باش نقرصهم بشوية ديال الخليع صافي. وهنا خويت، هنا نقيته باش غادي نقاد فيه البريوات والمسمن. بالنسبة لهاد الكاستيو ها نتوما راه باقي عندي هذا الطرف هذا النص، خفتو يخسر ليا داكشي علاش قلت غادي نصاوبو دابا. وهنايا الزبدة والخليع، هاد البيضة هادي بقات من قبيلة صافي، هادشي اللي كاين اختي. وهنايا اختي كنت خرجت مشيت عند ال parfumerie وخديت نتوما عارفين انني كان عندي crème hydratante ديال Cetaphil، كنت خديته حيت صراحة بغيت شي حاجة تولي، حيت البشرة ديالي جافة بزاف هاد البرد، وبغيت شي حاجة اللي تكون هكا كترطب وكتخلي شوية البشرة مزيته فهمتوني. ضروري كندير فوق منها l'écran، يعني اصلا ما كاينش الشمس بزاف، ملي كتكون الشمس بزاف راه كنكثر l'écran فوجي. اي crème hydratante ضروري خصك ديروا فوق منو l'écran حيت كيزرقوا مع الشميشه. وصافي هنا مشيت خديت ليه l'écran وعطاوني معاه l'écran هو هذا، وعطاوني معاه داك الصغيور زوين ديال les lèvres كيحمي les lèvres ديالك من اشعه الشمس 50 plus، حتى هو offert معاه. خديتو بشي 180، ماشي 180، واقيلا ال pack كامل. راه كيكونوا حاسبين لك داك الصغير، غير كيديروا زعما ديك offert، ولكن راه غيكون محسوب معاه. صافي خديت هاد الشفران هادو، ما عرفتش البنات حيت خلصت ب la carte، وقيلا شي 180، المهم قل من 200 درهم هكا، 170، 180 بحال هكا، شي حاجة بحال هكا. صافي اختي وخديت هاد الجوجات هادو. وضروري مع الفران وداكشي ضروري خاص l'écran، ضروري البنات l'écran لوجهكم، واخا ما كاينه الشمس ديري اختي l'écran لوجهك. المهم l'écran و crème hydratante هما هاد الشكل هذا اللي كيتباع هنايا حدايا. شوفوا هو اللي لقيت، كون ما كانش طاب ليا غتلقاو هاد البيجامه غتولي حالتها. صراحة هاد اللعيبة كتكون شي حاجة مهمه، كتحافظ على البيجامه، كتحافظ على الحوايج. صافي اختي دابا غنتسحر نشرب la soupe ديالي، واحد الطريف ديال البيتزا، ناكل واحد الطوينين تاعي يقرب يأذن ونمشي نعس. هادشي ما كان الزينات. نحيد الحوايج، خفت الصباح تصب ليا عليهم الشتا. فهمت واحد الحاجة، هاد العام هذا ولاو الناس كينعسوا بكري. عرفتوا دابا الجوجه وكاع الضو طافي ديال الديوره، كلشي نعس. ما فهمتش انا بوحدي كنحس براسي بالحكره، كلشي ناعس مرتاح وانا باقا كندور لهنايا. والله الا البنات كلشي ناعس. عرفتوا داك العام ولا في هاد الوقيته كتلقاي الناس الضو شاعل وداكشي، دابا ولا الناس كينعسوا بكري. راه لنا السقيله هدوء الليل، وهذا هو هدوء الليل. الله شحال اختي كنتكالم في الليل، انايا كنرتاح واحد الراحة كنحس بها، كنحس براسي بحال انا بوحدي اللي فايقه. نحيدو الحوايج بعدا، خفت الصباح تصب ليا عليهم الشتا. واخا راه باردين. دابا باقيين فازقين، خليهم حتى بحال هادي الغلاط مازال عليهم.